فقال أحدهم: كنت في مناسبة فرأيت جحا يسرف في شرب القهوة وأكل التمر، فسألته: ما حالك أراك تدمن شرب القهوة وأكل التمر؟ فأجابني بسؤال وقال: هل تعلم أن والدي عاش من العمر 100 سنة؟ فقلت له: وهل كان يدمن شرب القهوة وأكل التمر مثلك؟ فقال لي: لا، بل كان رحمه الله لا يتدخل في شؤون الآخرين.